جمعة مباركة البنات. اليوم جيت بوصفة ديال الطعام او الكسكس المغربي. خديت الكسكسو، خويت عليه الماء وخليته يتشرب. هنا غادي نقدر الكوكوط ديالي، المكونات من اللحيمه او الدجاج، المهم اختيار ليكم. مطيشه مقرده، بصيله مشلطه، شوية ديال المطيشه محكوكين تقريبا شي جوج حبات، الحمص على قد اللي كيعجبكم نتوما، شحال بزاف ولا الكمية اللي عجباتكم بزاف ولا شي شويه، شوية البزار، سكينجبير، زعفران او الخرقوم، المهم الاختيار ليكم. بحكم ما عنديش الخرقوم درت زعفران. المليحه ضروري، المهم على حساب الذوق ديالكم. شوية ديال زويته بلديه، زويته رومية كما كيبان لكم في la vidéo. الكمية حتى هي ديروا اللي بغيتو، المهم بحكم الزويته بلديه انا ما تسخطانيش وديما حاضره في الطياب ديالي. هنا الطعام اللي كيكون تشرب مزيان، داك الماء ما بقاتش فيه قطرة د الماء تماما، يعني نشف. تنسقيه بزويته، تنبدا نفتلو بيديا حتى كتفرق الحبة على اختها. صراحة الله كنفتلو مزيان، كنردو يفور. اللي كيكون déjà البرمة غالية صافي تنديرو في الكسكاس ديالي تنخليه يفور. المهم هو غيبان لكم راني درتو في الكسكاس كما مبين، غنديرو يفور. غندير الكمية كاملة ما غنقسموش، حيت اصلا هاد الطعام الرقيق دغيا كيفور 15 دقيقة. هنايا المريقه ديالي ما شاء الله كتجي غزاله غزاله، كتخليها تقلى مزيان حتى كتقلى وعاد كنزيدو الخضيره. هنا الخضرة ديالنا مهم مكونة من اللفت، مكور، خيز، والقرعه الخضراء، القرعة الحمراء. المهم الاختيار ليكم، الخضرة اللي كتبغيوها واللي كياكلوها لكم ولادكم من الاحسن هي اللي ديروا. هنا الخضيره هنا مهم كان الكسكسو ديالنا déjà فار، خديناه جبدناه يعني شد راسو شي شوية، سقيناه بالماء، كنسقيوه بالماء بارد مزيان يعني كيشرب لنا داك الماء وتتفرق الحبة على اختها. هنايا كانت déjà الكوكوط تقلات لينا مزيان وتنزيدو الخضيره ديالنا. Surtout القرعة الحمراء ما كنديروهاش حيت دغيا كطيب، كنخليوها هي التالية. المهم ما كملاش 15 دقيقة كيطيبوا لنا كلش. هنايا الكسكسو ديالنا واجد، الخضيره ديالنا ما شاء الله واجدة. بدينا كنسكيو القصيعه ديالنا، شوفوا ما شاء الله القصيعه كي طالعه غزاله غزاله كتحمق، والبنه يا سلام. نتمنى نكون خفيفة على قلبكم، بالصحة والراحة.